هاي المشاهدين، معكم حديث الصقر مكية كينج اي ار، حلقة جديدة من ماينكرافت. اليوم راح نلعب single player. طبعا راح العبه عادي، يعني بدون اي شيء، بدون ما احط اي شيء، يعني اي برامج هاي تعرفوها. فنسوي لنا عالم جديد. طبعا شو نسميه؟ قولوا لي شو اسميه همين. هسه اسم مؤقت، يعني عراق AR. okay، ولا تريدون اغيره اغيره، ما عندي مانع. طبعا راح العب اول ثلاث حلقات peaceful. طبعا راح اسجل 25 دقيقة، يعني سويت اثبات ملكية حساب، ف قولوا يا الف عافية. اي مبروك، يا الف عافية. okay، اكو غلط، عراق، ايوه ايران، استغفر الله. شنو ايران يا معود؟ ايران، الله اكبر، شنو السالفة؟ والله نغلط بكلمة واحدة بالانجليزي تتغير كل الجملة. سوي طبعا من هنا لحد ما القى full armor iron، فراح اسوي، شنو راح اسوي؟ نسيت. اي، راح اسوي normal. فخليني اقطع خشب خشب خشب. Okay، طبعا اذا تريد تسوي اثبات ملكية حساب لازم تحول مالتك الجوجل او مالتك اليوتيوب الى مال حاسبة. طبعا راح اعلمكم ان شاء الله شلون اسوي مال حاسبة، او يجوز راح اسوي شرح. فاي خليني اسوي crafting table. Okay، okay، خليني انزل. طبعا هاي من استراتيجية حتى تعرف شو تسوي، يعني اول ما تبدي لا تسوي لك اي اداة، بس pickaxe واخذ الاحجار. اي okay، يلا بينا، خليني احفر بعد. Okay، يلي للفيسبوك، فيسبوك ما شاء الله تشتغلني اكس مربع. فطبعا طول الحلقة 25 دقيقة. اليوم راح ندخل cave، طبعا راح ندخل cave وندور diamond. يعني الحلقة الثانية يجوز تسمين، بس ان شاء الله ما ينمسح عالمي، بس ادعولي، لان اذا مسح من السلسلة راح تخرب مثل ذيك المرة، ولو ان شاء الله ما تمسح. طبعا قولوا لي شبني، يعني هي سلسلتكم مو سلسلتي، يعني مو انا بكيفي، يعني قولوا يعني شو اسمه، مثلا اسم العالم، اي شيء، يعني اقدر اسوي غيره. فاي okay، إيه. خليني اخذ ال cobblestone لان له فايدة جدا كبيرة لي في الحياة. فهي هاي استراتيجية سوي حتى تسوي كل الأسلحة من، نسيت، من cobblestone رأسا، يعني بدون ما تسوي أي شيء. راح هاي يستخدموها بال UHC، يمكن يسموه هيك. ايه، YouTuber دول الكبار من يسووها، يعني YouTuber خليجيين، طبعا حتى لو YouTuber عراقيين يعني يسووها. ف احسن ما تسوي اسلحة خشبية، فاطفر الخشب لسه بس pickaxe وانتظر لحد ما ينكسر. Okay، انكسر. إيه. Okay، يلا خليني اصعد. وهاي هسه تتكسر. Okay، ماكو apple. Okay، نسوي لنا اثنين furnace، نسوي لنا stick، نسوي لنا اثنين pickaxe ات، نسوي لنا واحد axe، نسوي لنا shovel، ونسوي لنا سيف. يلا خليني ارتب مالتي مال الاغراض. هنا السيف، وهنا pickaxe، وهنا axe، وهنا furnace، وهنا ال cobblestone بحالة اذا وقعنا. او هنا نحط ال pickaxe، وهنا او هنا خليني احط ال pickaxe. ايوه، اي هنا رتبنا الاسلحة، وبعد هاي السوالف وهاي نشيلها. نجيب هنا ال cobblestone. طبعا ما ليش احب ارتب يعني مالتي مال items. okay، خليني هسه اذبح يعني اخذ اكل. طبعا محرم انت اكلك، بس شو اسوي، مجبرت. okay، ان شاء الله صوتي ما يطلع يمكم ناصي، فاحاول اعلي. انا معلي صوتي هواي، بس ما ادري ليش يطلع. والله ما عبالك دا اشامر نفسي. والله يا شباب، شنو السالفة هاي؟ شنو؟ احنا وين؟ احنا وين؟ هاي شو ماكو اكل؟ هاي وين؟ اوه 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 اوه، اماكن هاي، الله اكبر، قصب سكر. هاي الاماكن تخوفني اني مال اللافا، ولو احنا ما نازلين بعدنا ارتفاع. طبعا اني هسه راح انزل تشعبي. طبعا جو انا حصعد فوق ال bedrock 5، يمكن 5 من البلوكات، يعني هذا تصير يمكن ارتفاعك 12، فيعني بلوكات ال bedrock يمكن 3 هي او 4. فا اي اوه اوه، حصونة حصونة احتاجهم بشي؟ لا، بعد هسه انا ما احتاجهم. اوه، هذا الحصان، هذا خنزير، هذا الحمار. خليني احبسه، انا اسف بس لازم احبسك يا صديقي العزيز. شيل لا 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 لا، فلت فلت. تعال يا ربا. okay، بعد انا حضيع وقت يا شباب، تدرون ليش؟ بعد مكيت حساب وهو سوينا. اوه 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 اوه، okay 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 okay. احتاج هذا الولش يا شباب، احتاج. الله اكبر، وبس هذا كان ناقصني. لا تصعد. الله، okay حبسناه. اتاكد منه انه ما يطلع. okay، بس خليني انزل تشعبي. اعرف التشعبي راح يضوج شوي من المشاهدين، بس شو اسوي، هو اريد موارد، فحنزل تشعب لحد ما القي كهف وارجع لكم. okay شباب، طبعا قررت اني ما انزل تشعبي وهيك ابقى. فاول شي نحتاج ال coal، ابقى فوق لان التشعب شوي ممل، وهسه انا كنت العب عالم وهم اللي سويت تشعب، ملل ملل، انا مليت. Okay سوي torch. Okay، 32 تورجاية ابيها. خذ خذ خذ. اتوقع ماكو coal. ايوه بعد ماكو coal. خليني اسوي لي stack كامل. ما اقدر اسوي stack كامل من ال torch. اوه، iron iron. Okay، خليني اجي من هنا واشوف بعد. اوه، بعد بعد بعد، اريدك انت، محتاجك جدا. Okay، خلينا نكسر. طبعا ايش عندنا بعد 25 دقيقة. اي طبعا راح ابقى بال cave هذا، ما اطلع بالليل ولا الصبح بعد، راح ابقى اعيش ب cave يا باو. فاي خليني اوه اوه اوه، ان انا ايش قد مزعجة، تدخل وما تلقي شي. حط هنا torch، جايين هنا، ماشيين. الله اكبر. Okay، هذا pickaxe. جيب جيب جيب، تعال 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 يا ال iron. هاي اقول انت شنو تصدق علينا؟ شنو بس 2؟ عبالي فد 6 iron، عبالي اقدر اسوي pickaxe وسيف iron، بس لا. شو اسوي ب2 iron؟ ما ادري شنو دا يقصد، شنو المقصد بس سيف مثلا؟ الحمد لله ما انطاني بس وحدة iron. يلا. إيه. والله فد شي. اخ، okay، ايه، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. اخذ stack، إيه، سوينا اكثر من ال stack. يلا عادي، خلينا نخلصها بسرعة. شوفوا ايش قد انا خبيث. ايه والله، شو ال coal هو حتى تعاجز، يعني مرات اخذه والله هواي وهمينه بالقوة تشيله، بس حتى لو يعني يطبخ لك 8. طبعا المعلومة ما يعرفوها، انه يطبخ لك 8 من كل شي، 8 اكل، 8 حديد، 8 gold. فايه هذا بعد اضبط، بس هذا يفيدنا بالدروع، يعني ولو هو هذا الفحم اللي راح يطبخه. اقول لا تتعاجز احسن لك. يلا تكسر، ايش بيك؟ ايه، هاي ال iron صدق، مو ذاك، بس 2. خليني اروح اتفقد ال cave. إيه، خليني، oh shit، شيله. ايه، طبعا خليني اتفقد ال cave، بس بما اتفقده خليني احط هنا 6، وخليني احط هنا 6، ونحط هنا coal، وهنا coal. ايه، مثل ما توقعت، يعني لا تستغربون ابد يا شباب، مثل ما توقعت اني ماكو. يعني مثلا صار ليل، okay صار ليل. اما لازم تشعب هو احسن. ندور لنا على غير cave، بس خليني اخذ هذا الفحم، ولو اني كاتل نفسي عليه، ما ادري ليش هيجي حاس. طبعا ان شاء الله بالحلقة الثانية راح نبني البيت. اي طبعا راح ابنيه قدامكم ان شاء الله، يعني مو اكيد، ما اتوقع اني راح ابني قدامكم، يجوز ابنيه خلف الكواليس. اي طبعا راح ابني مثل البيت الكلاسيكي، يعني كلش كلاسيكي، هيك خشب، بس يعني مو من هذا الخشب ما بي حتى شبابك، لا، يعني اسوي طابق واحد همين. okay هذا اسوي الله. ايه شكرا جزيلا. ايه و اي و اي، okay زين، الله تعال. okay خليه يطبخ. والله يا شباب والله ما ادري شو اسوي. okay 12 دقيقة. اوه، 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 اوه. تعال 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 تعال، وين كنت؟ وين كنت؟ وانا كان محتاجك وانا كنا عبالك. okay هذا ال iron اخذ، خليني احطه بالفرن. كم iron عندي؟ 12 iron. ها كنت اسوي لي هذا صدق. وال cobblestone همينة انا اذا افكر اني اسوي غرفة من البوشنات، طبعا فحسويها من هذا الحجر اللي ما ادري هو بخطوط، انتو ستعرفونه مثل ال brick هو. شكرا. ماذا يطلع كان؟ هاي شلون اني ورطة بذكائي. ايه صوتي ناصي. اكيد راح يطلع بالتسجيل ناصي، لان هو اني هسه ناصي بالتسجيل، شلون راح يطلع؟ اذا يجوز انقي. okay شباب back، طبعا اكيد طبوا الاهل يعني راد يخرب الفيديو وانا عود فرحان. تعال اسوي لك عالم جديد وهذا السوالف. okay خليني اطلع هسه ادور على غير cave، لان والله ما ادري ايش بي هذا ال cave. طبعا اخذت الاغراض ويلا بينا نغامر. يلا الله اكبر. إيه. هاي شنو؟ okay ويطلع كيف من هذا اللي تعرفون اللي ما يسوي لك اي شيء، ما يفيدك. okay بس في تفرعات هسه، يعني بين cave حلو لطيف جميل، حلو لطيف جميل. اي وقت ال coal. نحط، اوه هواي coal، هواي coal يا جماعة، ال stack كامل coal. خذ. ما ادري يا مرة ضاني بال coal. اوه، ورا iron. هاي دائما تصير، iron ورا الفحم. اي، هاي دائما تصير. هاي مرة لقيت diamond ورا الفحم، يعني ترى الفحم تفقد ورا. مرة gold، مو diamond، gold gold. بس ايش بيه gold؟ يعني فيه ترى golden apple مطورة. إيه، ورسبنك وحوش بال survival، تقدر ترسبن وحوش تحول creative، ترسبن وحوش وتهجم عليهم، يعني تيجي تلعب عليهم. فاي، طبعا الفيديو اريد احط له موسيقى، بس كل ما احط له، تعرفون الموسيقى كلش عالية واعلى من صوته همينة، ما ادري ليش. اي، هش لا، هاي شلون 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 شلون؟ طب سويت العالم انا قدامكم، يعني ترى ما حاط شي. والله والله شلون هيجي صار ما ادري. okay، هاي ليش ما تاخذها؟ والله خراني، عبالي ال inventory مالتي خلص، مالتي شي يسمونه ماكو مساحة، مساحة منخفضة. ايه، هذا التفسير. وهاي افضل طريقة للتخلص من ال gravel. طبعا صحيح انه بقى هواي، بس ترى تخلصنا منه هواي، تخلصنا هواي يعني من ذولي ال gravel اذا تشوفون. okay، شيل. ها شال، عبالك كل شي ماكو. بقى في شي مكان؟ لا، مستحيل. خلينا اعطيك صور اظل. ايه، رايح متحف اني. والله شلونها؟ اهو همنا هذا اللي زقلي. شلون بيك؟ شلون بيك؟ شلون؟ ايوه، شنو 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 هذا ال gravel؟ يعني لو شال يوقع من اللعبة، يعني ما يخلوه يوقع باللعبة كان صار زين، ولا هو ما له اي فايدة، بس تسوي له جداحة واسهم، ما له اي فايدة بعد. اي، اوه، و iron، بعد iron، بعد iron، بعد iron، بعد iron، ولك iron، ولك iron. يجوز راح توصل الحلقة من 30 دقيقة، الله اعلم. بعد سويت اثبات ملكية حساب، ديروا بالكم مني، بعد فيديوهات بعد هالقد راح اسوي منها، هذا النص ساعة وهذا الساعة كاملة. ايه، الله اكبر. اخذ. اكو iron؟ لا. هاي شنو هاي؟ انا من انا افرع بالي هذا تفرع ثاني. اوه، عندي هذا، يعني بالي صغير، بالي بس هاي وخلص. okay، ما ادري شلون راح اساويهم. يلا، 16 هنا، ونحط هنا اثنين، نحمل، نحط هنا اثنين، ما راح يأثر شي طبعا. اخذ بعد coal، ما شايف coal يا اخوي انت؟ اذا بعد اكو طبقة لخ ورا ما اخذها، احلفكم واحلف لكم ما اخذها. معو هاي قدامي، هاي قدامكم، ما اخذتها، واساس انا ما اخذت diamond. Okay، ماكو شي. طلع كهف، عبالي حركات وسوالفهم. جيب جيب جيب. هذا طلع كهف همين مثل ذاك. Okay، حظل انا ادور كهوف مبين علي. هاي شنو؟ Okay، هاي نزلتي. انطيني انطيني iron، انطيني iron، انطيني iron، اعطيني ال iron، ولك اعطيني ال iron. شنو ملابس؟ البنطلون وال boot. هاي وين ال boat؟ هاي فاهية ال boat. خليني اسوي لي سيف iron. انا عندي سيف iron، صبر، ما عندي اي شيء iron، بس shovel. اسوي لك سيف iron، سيف iron. اسوي لك من هاي واسوي لك من هاي واسوي لك من هاي، وخذ. شو اسوي بعد؟ اخذ هذا ال axe، يلا بينا. اخذ هاي. شقد عندي cobblestone؟ شقد؟ okay، 10. لا، مو كل الزين، مو كل الزين. خليني اجمع 40 cobblestone اذا اريد اصعد هيك او فد 25 هيك يعني. okay، طبعا واحد يقول انا ما اسوي مونتاج، بس انا ما ادري، يعني سويت مونتاج، هاي المقدمة مونتاج كانت، فما ادري يعني ايه. فبس حبيت اقول انها هاي يعني مونتاج يعني مسوي، ترى حاط هاي الاغاني وهم حاط المقدمة، وبعد ما ادري هم ما طلعوا هواي اشياء انا مسويها يعني، والجودة هم حاطها HD، اللي ما يدري يعني، واخذت مني يمكن نص ساعة هي، والتحميل يمكن اخذوا مني ساعتين. okay، انا لابس سماعات وطقت بذاني هذا. اخ اخ. okay، اخذ ال iron، اخذ اخذ اخذ. الله اكبر، لا تقول لي ما صار الصبح. يطلع صاير الصبح وخلص. okay، اكو صبح، مو دا اقول. اصعد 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 اصعد. استفهمت ليش اني اخذت هذا؟ يعني خاف واحد يسأل يقول ليش اخذته، صرفت وقت. حطه هنا. الله، شقد حلو هاي. هاي ما راح انزل لها. هاي شنو؟ هاي كهوف مفتوحة. اخ، ولو انا ما احب الكهوف المفتوحة ابد. اكذا اخوي عامر، ما اريدك، شكرا جزيلا، ما اريد هيك كهف. هاي شنو هاي؟ من انا راح اصعد سلة درجة فيها كاد. ايه هيك، يلا يلا. هاي شنو هذا؟ خنزير صغير. ايه. هسه انا مني ما حاط هذا مال toolbox لان بي مال غش، فقلت خاف تقولون انا غشاش وهيج، ف ما حطيت، يعني ما اقدر هسه اشوف وين cave وهيج، لان كان بي خريطة بس ما حطيته. ومن اقطع الخشب يعني الشجرة كلها توقع. صدق خليني اجرب توقع الخشبة هسه بال axe اذا كسرتها. صبر صبر. فايه اركت. ما تصير، ما تصير، حرامات ما تصير صدق. بس خليني اجمع، يعني اجي اجمع موارد عمود البيت اللي راح ابنيه، ولو هو بيت كلاسيك يعني درجة اولى. okay، كسر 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 كسر. يعني احتاج يجوز الخشب، بس هسه القي cave من هذا الكبير. صدق هنا انا شفت بقرة، وينها؟ هياتها، تعالي والله لا اغدر بيك. تا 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 تا. هاي ايش بيها؟ لا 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 لا، ما تنهزمي. انطتنا شي. جلداية وحدة. شنو هاي؟ هاي غير بقرة فقرية. ايه اطفر. This is Sparta. اخ، لو ملابس جلوة كان متت. منو يموت؟ يا طفرة هيك. اوه، احتاجه بالالوان لاني حسب مزرعة مال خرفان و احتاجه بالالوان كلش. ايه اخذ. تعال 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 تعال. عن ممكن. هذا اندر من ال diamond. اللي ما يعرفه يا شباب، هذا اندر من ال diamond ال pumpkin، ولو شو مو نادر انك تحصله، يعني تحصله هواي اماكن، بس هم يقولون نادر. طبعا انا مرة بس تذكرت بنيته، اني بعالم مال بناء اخذه كله، ما عندي اي مانع، اخذه كله. قصب السكر، لك وين انا عايش؟ يا تاريخ. ايه، okay، ايه، yes. احنا يمكن على حدود مال العالم. هاي بعد اكو؟ لا يا شباب، مو نادر ابد. هذا شنو؟ كذبوا علينا، يقولون هذا اندر من ال diamond. شنو السالفة؟ كل تشوفوه كم، ايش قد؟ 12 وحدة، يعني صدق نادر. يعني اذا نادر خلي يطلع لي يعني فد 20 diamond، ما دام هذا طلع لي من عنده 12. يعني تخيلوا اذا هذا ما كان ال diamond وطلع لي هيك. يابا تاريخ هاي. انا ما ادري ايش دا احكي، ادري بنفسي اني قليلا منكم تعرفون ماذا اتكلم. 9 سكر، قصب السكر. شنو 9 سكر؟ اوه، iron. هذا يشبه شي، يشبه ال ravine هذا. طبعا ما ادري هو ravine، الله اعلم بعد. بس اقول لا، ما اتوقع اني راح اوصل، ما اتوقع، خايف اني. طبعا يعني اذا وقعت ومو على المويه فينتهي مستقبل الماينكرافتي. اوه، ما نجت. لا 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 لا، لا يصير. ليش هيجي؟ ليش هيجي؟ انا لجيت بعد. هاي ليش ما اقدر؟ هاي صدق دا تحجون انتون ودا تشاقون؟ okay، هو أوه. okay، أوه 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 أوه. شوف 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 ال iron. okay، ايش قد صار لنا نسجل؟ 27 دقيقة. اوه والله يا جماعة الكهف كبير. هو هذا الكهف الصدق، مو ذولا كهف ما ادري شلونه، ما ادري شلونهم راحوا ميلي. هسه يطلع كله فرات، طب من هنا يطلع من نفس المكان. اي يوه يا اخي، طلع وجهي واسود، يعني خرعوني. الله يعطيكم الصحة والعافية. والله اخترعت عبالك جني. هاي الحمد لله انا مو اسود. okay، والله اخترعت. يوه، شنو السالفة؟ ولو انا حتى قاعد وحدي بالغرفة، يعني اذا طلع لي واحد وانا لا اسجل بعد انه يلحق لي سوبرمان باتمان ما يلحقوا لي. سوبرمان موجود بالعراق اصلا. إيه. okay، لا لا لا، دمجت قلب. انا وانت حاطها peaceful، يعني الله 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 الله. جمع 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 بويا جمع. ولك شوف، ولك شوف كم جو. لا تشاقة. ليش هيجي انا مفول؟ ضغطي مفول. إيه. يلا اي 5 gold، بعد شو تريد؟ okay شباب، طبعا لهنا وصلنا نهاية الحلقة، وصلنا 30 دقيقة، ف لا تنسون اللايك والاشتراك، ولعيون هاي الموارد انطونا لايكات. طبعا ما راح اطلع من الكهف، انتظروني بالحلقات الجاية، ما راح اطلع من الكهف. يعني بالحلقة الجاية حبقى بهذا الكهف وراح ندور diamond واكيد راح نلقي لافا اذا راح ننزل بالكهف. يعني راح ننزل هيجي، ننزل هيجي، ننزل ولافا ومغامرات اكيد هم تنتظرنا. فلا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة، وعلقولي يعني شو اسوي بعد، تريدون اغير اسم العالم، اذا تقدرون هم تدزولي رابط مال مثلا بيت عجبكم، دزولي مالته رابط. يعني مثلا واحد باني بيت وانتو عجبكم، دزولي اياه حتى اشوفه وهم انا ابني. فا ايه، لهنا وصلنا نهاية الحلقة، فلا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة، ومع السلامة.